السلام عليكم، مرحبا بكم في مطبخ انس في فيديو جديد. والفيديو تاع اليوم تاع ان شاء الله غادي ندير لكم طريقتي باش ندس بها الطوماطيس وبعض الافكار كيفاش ندسو بالنسبه للعاملات اللي طلبوني عليها بزاف. بنات يخدموا قالك حنا نخدموا وما نجموش نديروا كل يوم الحليله وكل يوم شوربه. الو غادي نعطيكم الطريقه، وفي اخر الفيديو غندير لكم طريقه التخزين كيفاش نخدموا لا شابلوغ الخبز المبشور. هنا بالنسبه للطوماطيس او الطماطم، اول حاجه اش درت لها جبت اسهل طريقه للتقشير. جبت هنايا انا عندي 3 كيلو تاع طوماطيس كما شفتوا، عندي 3 كيلو، كل وحده دير الكميه اللي بغات. جيبي بسينه حطيها فيها وجبت عليها الماء مغلي يعني ماء طابخ وحطيتها فوقها كما شفتوا من الاول، وغطيتها بسينه واحده اخرى وخليتها تقريبا واحد 15 دقيقه. بعد هذه 15 دقيقه شوفوا كي بديت نقي فيها بكل سهوله، بالخف طير معاك هذاك القشره تاع الطوماطيس وكاع ما تغبنكش، ومام شويه تاع كيما نقولوا الطوماطيس تاعنا شغل تشرب هذاك الماء باش من بعد كي نبداو نخدموا فيها ونطحنوا فيها كيما نقول ما غادي ندير لها ولا قطره تاع ماء. غادي نخدم غير الطوماطيس وحدها، كاين اللي يديروا لها الماء كي يطحنوها ويزيدوا لها الماء ولا يطبخوها هكا في الماء، يعني غادي تدي لك الوقت. هذه طريقه بزاف سهله ودسيها رمضان ان شاء الله. اللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين، امين يا رب العالمين. وبالنسبه للبعض اللي يقول لك مازال رمضان وكيفاش وكم مقلقين عليه منا، انا نقول لكم ان شاء الله يا رب يدخل علينا بالصحه والهنا، وعلى بالنا باللي مازال. مي انا كقناه لازم ندير لكم مقبل باش زعما كيما نقولوا دروك الناس تشوف وتشري وتبدا توجد في صوالحها. هنايا شوفوا بعد اللي كملتها ونقيتها كاع كما شفتوا نقطع في الحبه تاعي بين 4 ولا 5 هكا. جبت هنا تبغوا ديروها في هذيك الرحه اللي وريتها لكم تاع بكري، يعني اللي ما عندهاش براميكسور سينو ديروا كيما درتها انا هكا بالبراميكسور. راكم تشوفوا ما زدتلهاش قطره تاع الماء، قطره ما درتها لهاش، غير هي وبديت هكا نطحن فيها. هنا نشوف اسكو باقي لي حبات نطحنها كيما هكا. جبت هنايا دي بواط ونبدا نحط. هذه المرحله الاولى. هنايا هذا الطوماطيس اللي غادي ندسها هكا ما درت لها والو، خليتها هكا صافيه، طوماطيس وحدها طحنتها وكما راكم تشوفوا فيها خليتها هكا صافيه. هذه نسحقوها للحريره للشوربه، يعني الصوالح طواجين تاعنا نبغوا نديروا المرقه حمراء تسحقوها كيما هكا ما ديروا لها والو. وهنا تبغوا ديروها في لي غوبلي كيما نقولوا تسحقي بغيتي غير كونتيتي صغيره ديريها في لي غوبلي. انا نعطيكم هاد الافكار وكل وحده دير شات تبغي. والقسم الزاوج نقولوا الجزء الزاوج كما قلت لكم قسمتها على زوج، باغي نخدمها صوص. لا صوص هذه نسحقوها في المملحات. جبت هنا المقله تاعي درت فيها شويه زيت ونرابي فيها شويه تاع الثوم، نقلوهم شويه فوق النار مع ورقه تاع الرند، ورقه ولا زوج تاع الرند قلت لكم على حساب الكميه تاع الطوماطيس اللي راهي عندكم. ونجيب هذيك الطوماطيس اللي بقات لي ونبدا كيما هكا نقلي فيها. زدت لها هنا ملعقه صغيره تاع السكر نديروه باش يمتص لنا كاع هذيك الحموضه. درت هنايا شويه تاع الكمون، من بعد نزيد عليها شويه تاع فلفل اسود، ونديروا لا كولور شويه تاع الزعفران ولا اللي تبغي دير الكركم، كل وحده واش تبغي دير. وهنايا الملح طبعا ما ننساوهش. ومن بعد في التالي ضفت لها ملعقه صغيره تاع طوماطيس كونسونطري، طوماطيس تاع العلبه تاع القوطي، وخليتها على جهه ودرتها حتى اللي بردت ودرتها كما قلت لكم في لي بواط ولا في لي غوبلي. هنا بغيت نعطيكم تاع الحريره. هنا بزاف قالوا لي بلي الحريره حنا نبغوا زعما كي نكونوا خدامات وكاع باش تروحي ديري حريره كما شفتوا الحريره تدي شويه وقت. الوغ هنا جبت لكم واحد الفكره اش ديري. انا هنا كنت الطوماطيس هذه ديجا كانت فاتي عليها نهار، كنت هذيك الطوماطيس كونجليتها وكاع كما قلت لكم. هذه الطوماطيس غادي تسحقوها، ديت هذيك اللي جايه ما فيها والو ماشي تاع الطوماط اللي خدمتها بلي زيبيس. جبت هنايا قدره حطيت الطوماطيس حطيت البصل. ديجا الحريره راني درتها معاكم مقبل في القناه، قلت لكم الحريره تاع التشيشه تاعنا تاع المرمس تاع الغرب الجزائري. وان شاء الله نديروا وصفات تاع الحريره واحد اخرين تاع الفرينه ولا يعني ننوعوا شويه.
حطيت كما قلت لكم طوماطيس، كاروطه، البصل، الحشيش تاعي اللي هو القزبر، وراني نضيف في لي زيبيس تاع الحريره. طبعا اللي بغات تشوف الوصفه تاع الحريره نخلي لها الرابط في صندوق الوصف. هنا شا غادي ندير، غادي نطيب غير هكا، ما نديرلهاش التشيشه، خاطش كاين اللي كيطيبوها يديروا لها التشيشه. هنا لا كي باغي دسيها ان شاء الله لرمضان ما ديريلهاش التشيشه، ديريها كيما هكا، خليها كي طيب. نطحنوا دوك نطحنوها كاع، ومن بعد غادي نديرها في قروع، يعني قروع تاع الزداج. كي تبرد نديرها في قروع تاع الزداج وندسها كوم اون سوب، شغل لا سوب. بالنسبه للحريره للشوربه ما صورتها لكمش، بصح نفس الطريقه ديروها للشوربه، خدموها كلا سوب المرقه وخلوها كي تبرد ديروهم في قروع تاع الزداج ودسوهم في الكونجيلاتور. من بعد في رمضان ان شاء الله باذن الله تجي عيانه من الخدمه، يعني يقولوا لي ماك ديسيديتي باش ديري حريره، جبدي هذيك القرعه من الكونجيلاتور، قيسي فيها غير شويه تاع التشيشه على حساب نتيا ما تبغيها ثقيله ولا خفيفه، ولا الشوربه قيسي فيها الفيرميسيل وخليها تطبخ. بالنسبه للحريره كاين اللي تبغي تميكسيها، كي دير التشيشه تبغي تميكسيها. هذه هي درتها في القرعه كيما راكم تشوفوا، يعني طريقه بزاف سهله. وهنايا نروحوا لا شابلور. واي حاجه اي سؤال اي استفسار خلوه لي في لي كومونتير، غادي نجاوبكم عليه ان شاء الله ان شاء الله. هنا بالنسبه للشابلور جبت كيما هكا الخبز، خدمتها في النهار هذه، درت الصباح بكري ولا ديروها ليله قبل، قطعيه كيما هكا قطع صغيره هكا دي بتي مورسو صغار بزاف، ودخليه للفور. الفور تاعك شعلي عليه يكون حامي غايه، دخليه هذاك الخبز تاعك غير تشوفيه شويه تحمر، طفي عليها النار، تشوفيه شويه دي هذاك اللون الذهبي، طفي عليه النار وخليه يا تخدميها في الليل وتطفي عليها وتخليها حتى للصباح تبداي تخدمي فيها باش الخبز تاعك يبس غايه، زين خدميها كاع الصباح، وفي الليل عادك بداي تخدميها باش الخبز يبس مليح. ومن بعد جبت كيما هكا الروبو وبديت نطحن فيها، يعني اسهل طريقه تاع لا شابلور. ومن بعد ان شاء الله نديرو كيفاش نلونو لا شابلور تاعنا، كيفاش نعطوها اللون الاخضر ولا نعطوها اللون الوردي، يعني باش نخدموا بهم مملحات بريستيج. كانت هذه هي افكار تاع نهار اليوم، ووصفات تاع نهار اليوم لشهر رمضان الكريم. باذن الله يدخل علينا بالصحه والهنا ان شاء الله. نتمنى نكون فدتكم، ومازال باذن الله نزيد نحط لكم وصفات تاع عصير تاع الليمون تاع الفواكه الموسميه كيما نقولوا، نشاركهم معكم. وكما قلت لكم هذه الاخوات طريقه تاع الحريره، وكاع الاخوات اللي يكونوا خدامات ولا عندها تربيه وما عندهاش الوقت، يعني راح تساعدها بزاف. درتهم هكا في لي بوط ودسيتهم. وهذه هي، نتلاقاو في فيديو جديد وصفات جدد. سلام.